عسلامة، معاكم ديهيا. راهي معاكم ديهيا في قناة ديهيا بيوتي. كيما بزاف ناس طلبوا مني اني نخرج لكم برا، نتلاقى مع ناس، نحكي معاهم، شحال من خطره كندير هاد الصوالح. اليوم راني مع taxieur وهو اللي بغى يوصلني للجامعة. انا ما نمشي ندير الثقة باش تحس ما ندخلش. نعم. الثقة تاعي باللحظة باش تحس بها. Alors شكون هو الانسان اللي يعرف كاع الخرايب تاعنا وشكون هو الانسان اللي يعرف كاع اسرار تاع الشعب à part taxieur ولا مول الحانوت كيما قالوا لي plutôt كيما نتوما؟ انا ولد وهران. Je présente le pays d'Oran. خريب هادو تاع وهران، هادو وهران قعدت وهران وهران، ولكن البني ادم هما تغيروا. C'est les gens qui ont changé complètement. انا بكري مي كنت نعيش مع الناس في الستينات السبعينات، الحمد لله كنا عندنا اخلاق، كان عندنا تربيه، والان كل شيء راح، tout a changé. هاد البلاد خصنا الخلق، التربيه، والتربية راحت. ولكن كاين احنا الناس، انا كنت taxieur، كاين des gens كيطلعوا معايا الناس، c'est des gens qui sont intellectuels، الحمد لله. ولكن يطلبوا مني، يقول لي الحمد لله انت vous êtes un bon taxieur, vous présentez, vous savez bien parler français. انا واحدة منهم. Voilà, j'ai un bon accueil pour ma clientèle. ما نزعفش على ال clients تاعي ولازم نخدم معاهم بالكسمو وما نزعفهمش. ولكن هذا هو المصير تاع البلاد اللي رانا فيها، ونتمنى الخير هذه الامة هذه وهذه البلاد هذه تاعنا. قولي انت ك taxieur شي الحاجة par exemple اللي تلقى فيها les حنا اللي تغبنا بزاف حنايا علاه مانيش في انا taxieur دروك، مانيش نخدمو في la ville ولا نروحو مدينة جديدة ولا نروحو لكسمو، parce que tellement qu'il y a beaucoup de voitures، كثروا بزاف كسمو. Un client كي يطلبني يقول لي حطني في المدينة الجديده، نقول له ما نجمش نحطك في المدينة الجديدة خاطر y a trop de circulation، y a trop de circulation. وعليها اني نقول لهم، انا دائما نقول لهم يا les clients تاعي، نقول لهم دائما demandez un taxieur، قولوا له est-ce que نهودكم في place روكس، ما تقولوش مدينة جديده، ولا تبغوا تهودوا en ville ما تقولوش on va descendre البلاد، تقولوا on va descendre مجيد lycée لطفي، parce que Oran elle est saturée par la circulation. Elle est trop saturée par la circulation. C'est ça, le taxi, il peut pas travailler directement. دروك من عندنا طريق طرقان وخد اخرين مشيت كناستيل العقيد وكل شيء، ça marche le travail avec le taxieur. هذه هي نخدموا الطرقان، نخدموا الناس ونخدموا مع les clients تاعنا، ولكن حنا مغبونين بزاف في la circulation. Oui, nous sommes toujours, parce que Oran elle est égorgée maintenant par la circulation. راهي مبلعه complètement, on peut pas circuler, rien du tout. Même les clients, il est pressé. Même les clients راه تسمى يطلب يقول لك انا باش نروح هذيك البلاصة الفلانية، à part le taxi اللي يوصله. ولكن دروك le taxi il n'est plus comme avant, il n'est plus comme avant, parce que علاه انسان مريضه باش نوصلها en urgence البلاصة الفلانية ولا عندها rendez-vous تاع طبيب، ما نجمش نوصلها tout de suite. قولي لنا شي les cas bizarres par exemple اللي يركبوا معاك ولا ناس كحتاريت فيهم. شوفي درك ولا le taxi ما راهش يخدم كيما honnêtement، امام ربي ما يخدمش الميزان. خاطر علاه ما يخدمش الميزان تاعه؟ عنده ال compteur، يخدم بال compteur تاعه. اما شي يقول يرفد، عنده مرأة عندها أولاد، عندها ثلاثة ولا أربعة، ما يبغيش يرفدها، يقولها إما course إما double course. هذا شيء حرام، حرام علينا، حرام علينا نرفدوا هاد الصوالح، حرام علينا. وتقعد امرأة تماك وستانكنيها عليه. الإنسان يدير خدمته أمام ربي ويصفي رقبتها أمام الله سبحانه عز وجل. وانا j'ai jamais eu de cas avec mes clientèles. الحمد لله tout je suis satisfait avec ma clientèle. و je présente Oran, j'ai 61 ans. وراني الحمد لله وهران نعرفها 53 كما يكون. والحمد لله je te remercie infiniment. Ça fait plaisir de vous reconnaître ma clientèle, ma nouvelle clientèle. نتمنى لك الخير ان شاء الله ونتمنى لك. والتوفيق عند الله سبحانه. واش رايك في mission كيما هذه تاع وحده تخرج؟ لا، انا j'ai jamais eu de mission، c'est la première fois que je sors avec une fille. نتمنى نعتبرك انا كراكي journaliste، مانيش نقول انا كراكي ديري la vidéo عندي ولا حاجه، ولكن راكي من الاذاعه. انا نتمنى لك الخير. ميرسي. واش هي الحاجة اللي كنت تبغي l'Algérie complète تسمعك تبغي تقولها لهم؟ وصية par exemple les gens اللي كيما انا توصيهم بها، ولا ناس taxieurs وحده اخرين تنصحهم ما يديروهاش، ولا واحد في باغي تحسب عليه في كاش كلمة ولا حاجة يعني عندك تقولها للناس باش توصلها لهم كرسالة ولا كرسالة ولا حاجة تشاركها معاهم. انا نقول لهاد الشبيبة ان شاء الله نتمنى لهم الخير، ولازم يكونوا ثقال، يكونوا واعيين، ولازم الانسان يحترم المراة يحترمها، والراجل يحترم نفسه، قلنا حنايا وربي يوفقنا الى هذا الخير. وانا الحق تعرفي عندي معاملة مع النساء بزاف في الطاكسي، هما اللي ناكل معاهم الخبز. والله en sincérité c'est لا، parce que حنان وماشي مقلقين. ماشي مقلقين، parce que علاه انا كان نركب الراجل ونقول له ما تكميش عندي ويزعف ويخرج، نقول له خاطر علاه، نقول له ربما المراة راهي enceinte ونشم الريحة هنايا والريحه كارهه. الانسان يكون un taxieur يلقى له يكون عنده الهيئه، يكون présentable، يكون عنده le physique، يكون très poli avec les gens et avec la clientèle. est-ce que تشوف بلي هذه حاجة مليحة اني نديرها ولا؟ لا، هذه حاجة ظاهره، حاجة باينة راهي في بلادنا، ولكن نتمنى لك انايا en sincérité au fond du cœur je te souhaite beaucoup de courage. Ça fait plaisir de vous reconnaître ou de filmer cette émission. فكر بصوت ونحكوا حياتك للناس باه نشاركوا، puisque باه نكونوا حنا الجزائريين كاع مقربين من بعضنا، parce que المشكلة اللي بيناتنا هي مشكلة التواصل. Est-ce que تشوف الظروف اللي عايش فيها؟ الظروف اللي عايش فيها والناس ما لقاتش ال possibilité. كيما انا نقول درك الاخت راهي في جامعية وتخرج من تكمل les études تاعها وتروح تطلب باش تروح للعمل، تطلب تحط ال CV تاعها ولا كسموه، يقول لها ما عنديش، اما براك ربما يقول لها اعطينا رشوة. oui، كاينه من هنا نشوفوا. رانا عايشين في رشوة. انت ما عندكش مسكينه قليله، تقعدي كيما راكي، ولا كان مكسموه راكي قاعده، ولا تروحي الحانوت تخدمي ديري vendeuse ولا حاجة avec ton diplôme راكي قاعدة كسموه. هذه اللي خلت المجتمع و les gens qui sont les jeunes تاع دروك راه عندهم بزاف les stress، راهم مقلقين بزاف. يقول لك انا ماذا بيا نقرا ونكمل، وهذه ما تروح الى العمل باش يطلب مساعدة pour travailler ما كانش. يقول لك c'est complet، c'est كسموه، ولا ترشوي الانسان باش الانسان. يا بنتي، نقول لك انا بنتي، انا نقول بنتي ماشي نقول اختي ولا بنتي. نتمنى لك الخير في هذا كسموه la discussion qu'on a fait ensemble. Merci. Et ça fait plaisir de vous reconnaître, ma soeur, ma fille. D'accord. Alors راني مع كادر تاكسي اللي وصلني اليوم الجامعة تاعي باش نروح نجيب الدبلوم. راكم شفتوا الاراء تاعه، وراكم كي يقول دخلتكم من قلبه والعقله. وواحد من الشعب، من الناس من الشعب راه وصل لكم، يعني شفتوا بهكا نكونوا متواصلين مع بعضنا باش خطه اخرى باش نكونوا متواصلين مع بعضنا، نكونوا مقربين، نعرفوا حكايات بعضنا، نعرفوا هموم بعضنا. كي نستحقوا بعضنا toujours نكونوا en contact. وما تنساوش تبعوا حصة فكرة بالصوت عالي اللي هي تقدم لكم الناس، ماشي غير صوالحي، تقدم لكم الناس وكل شيء يصرى.